اي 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 آه، اثول. اني اسف، تأذيتي؟ اهلا. لا لا، ولا يهمك. متأكدة؟ اي، بس كنت مستعجلة لانه حفلة خطوبة اختي حتبدي والله. كلش اسف. اوه وياك محمد ابن محافظ البصرة. زهراء بنت محافظ بغداد. بنت المحافظ، تشرفت بيك. يا علي يا علي يا علي. اهلا. تشرفنا. أوه، ايش قاعد يصير؟ هذا شبيه حصانك. شكله متعمد يسوي هيك واني استحي، بس اريد اقول لك انت تخبل غلس. المهم اعتذر على كل اللي صار، واتمنى من حضرتك انه تسامحيني، وانا صراحة كلش خجلان. لا لا لا، ولا يهمك، اني مو من هذا النوع، اقصد لو اصطدمت بغير وحدة فايه غلست. أوه، شلونك؟ بس لحسن حظك قابلتني. قابلتك؟ خرب الدك الحمزة وهالجمال. دقيقة، الحفلة، اني اي راح اروح، حيل تأخرت، يلا رايحة، bye. لا يا الكعبة.